أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. ما شاء الله ما شاء الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. الله الله الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. الله أكبر الله أكبر. كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان. الله أكبر الله أكبر. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.